المغرب يقرر مضاعفة إنتاج التمور وتشغيل الفلاحين المغاربة الذين تم طردهم من الواحات الموجودة في الجزائر وتحقيق الاكتفاء الذاتي. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لشرح خطة المغرب لمضاعفة إنتاجه من التمور إلى 300 ألف طن بحلول 2030 من خلال زرع ملايين من أشجار النخيل في مختلف الواحات عبر ربوع البلاد، وتشغيل العائلات المغربية التي تم طردها من الجزائر في السنوات الأخيرة. ولقد قطع المغاربة شوطا مهما في هذا المشروع السيادي، والذي يراد منه جعل المملكة المغربية مصدرا رئيسيا للتمور بعد أن كانت مستوردا مهم لهذه المنتجات الفلاحية من الجزائر خاصة في شهر رمضان. وبناء عليه، ما هو حجم المشاريع المغربية التي تدخل ضمن رؤية المملكة 2030 لإنتاج التمور؟ وأين وصل المغرب في تحقيق هذه المشاريع الاستراتيجية؟ وكيف يستطيع المغرب مضاعفة المساحات المزروعة في بضع سنوات وسط شح المياه المتزايد؟ وما هي تداعيات نجاح مخطط المغرب داخليا وإقليميا؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. اشتركوا الآن في القناة حتى يأتيكم كل ما هو جديد، وفعلوا زر الجرس ليصلكم حلقاتنا أولا بأول. مرحبا مرة أخرى، وننطلق بشرح المخطط العام لتطوير إنتاج التمور في المغرب. فبحسب عقد البرنامج الموقع بين الحكومة والفيدرالية المهنية الوطنية لسلسلة توزيع التمور، سيتم زرع 5 ملايين نخلة، منها 3 ملايين في مناطق الواحات التقليدية، وتوسيع المساحات خارج الواحات من 14 ألف هكتار إلى 21 ألف هكتار. مع العلم يوجد في كل أرجاء المملكة المغربية حوالي 7 مليون نخلة، وفي حال نجاح هذا المخطط فإن المغرب سيكون له 12 مليون نخل، وهذا سوف يرفع إنتاج المملكة إلى الضعف، لأن جزءا مهما من الواحات المغربية الموجودة الآن وصل إلى مرحلة الشيخوخة، وأكثر من نصف الواحات المغربية تنتج أصنافا ذات جودة غير عالية. أما أشجار النخيل التي يتم زرعها الآن فهي من الأصناف ذات الجودة العالية والإنتاجية الجيدة. وتهدف الحكومة من خلال هذا البرنامج الجديد إلى تحسين معدل التحويل ليصل إلى 10% في غضون 2030 مقابل 0.3% الحالي، وتصدير 70 ألف طن مقابل 4,000 طن الحالي. بلغة أخرى، المغرب يريد التحول من مجرد سوق لهذه المنتجات الفلاحية إلى بلد مصدر، يعني بدل أن يتم شراء هذه المنتجات عبر العملة الصعبة، بيساهم في تدني مخزون المغرب من هذه العملة الاستراتيجية، والذي بدوره يؤدي إلى تدهور سعر صرف الدرهم، ما يؤثر مباشرة على المقدرة الشرائية للمواطن، لأن المنتجات في المغرب سيرتفع سعرها بسبب تدني قيمة العملة الوطنية. ولتجنب هذا تلجأ الحكومة الوطنية إلى تنمية الإنتاج المحلي حتى لا تضطر إلى الاستيراد، وهذا يحافظ على استقرار سعر صرف الدرهم، كما يساهم في نمو الاقتصاد المغربي، لأن الواحات المغربية الجديدة ستحتاج إلى عمال، وسيحتاجون إلى موزعين محليين، ويحتاجون إلى أسمدة، ما يساهم في تنمية الدورة الاقتصادية في البلاد ككل، والتخفيض من نسب البطالة، وتحقيق السيادة المغربية، خاصة بعد الأحداث الأخيرة التي أدت لطرد آلاف العائلات المغربية التي كانت تشتغل في الواحات الجزائرية الموجودة بالقرب من الحدود بين البلدين. لهذا اتجه المغرب في هذه السياسة القومية لمضاعفة الإنتاج المحلي، وذلك منذ بضعة سنوات، حيث أن عقد البرنامج الجديد يأتي في إطار استراتيجية الجيل الأخضر 2020-2030، وجرى توقيعها ضمن فعاليات النسخة 15 من الملتقى الدولي للفلاحة بمدينة مكناس. وكان الفلاحين المغاربة قد استفادوا من برنامج سابق امتد من سنة 2010 إلى سنة 2020 بهدف زراعة 3 ملايين نخلة وتحقيق إنتاج 160 ألف طن باستثمارات تناهز تقريبا 8 مليار درهم. وقد حقق البرنامج السابق أهدافه على مستوى زرع النخيل، حيث تم زرع أكثر من 3 مليون نخلة، لكن الإنتاج
والإنتاج المحقق كان في حدود 149 ألف طن برقم معاملات بلغ 3 مليار درهم، ساهم في تحقيق 174 ألف يوم عمل. وسيكلف البرنامج الجديد الممتد إلى غاية 2030 استثمارات إجمالية بنحو 7.5 مليار درهم، منها 3.5 مليار درهم من الفيدرالية والبقية ستأتي مساهمة من الدولة. وسيتم تنفيذ برنامج إعادة تأهيل بساتين النخيل التقليدية من خلال زراعة 2.6 مليون نخلة في جهة درعا تفيليل، و142 ألف نخلة في الشرق، و193 ألف في سوس ماسا، و30 ألف في كلميم وواد دانون، بما مجموعه 3 مليون نخلة. وينتظر من البرنامج أن يساهم في تطوير تثمين التمور وتقوية قدرات التخزين الباردة للوصول إلى 17% عوض 4%، والتعبئة بنسبة 50% عوض 8% الحالية، والتحويل بنسبة 10% عوض 0.3% الحالية. بالتالي سيتم جعل المملكة المغربية مركزا إقليميا لتصدير التمور على كامل أشهر السنة، بسبب التركيز على رفع الإنتاج والرفع من القدرات التخزينية للمغرب، ما يتيح بيع تلك التمور في الفترات التي تشهد إقبالا، خاصة فترات الذروة في شهر رمضان، وسيتكون أسعارها معقولة مقارنة مع التمور المستوردة بالعملة الصعبة. كما أن المغرب سيتحول إلى منافس جدي للجزائر في تصدير التمور للدول المجاورة، ما سيؤثر حتما على عائدات الجزائر من تصدير التمور. في هذا السياق تجدر الإشارة أن البرنامج للمملكة المغربية ينص على الحفاظ على الحوافز الممنوحة لوحدات التعبئة في إطار صندوق التنمية الزراعية، وزيادة سقف الإعانات الاستثمارية في وحدات التبريد إلى 3 ملايين درهم بدلا من 800 ألف درهم، ما يشجع المستثمرين على بناء مئات الوحدات التخزينية. كما التزمت الدولة ببناء 4 أسواق على مستوى أقاليم زكورة وطاطا وفكيك وأرفود، والمساهمة في إطلاق منصات رقمية لتشجيع التجارة الإلكترونية بهدف تسويق 10% من الإنتاج عبر هذه المنصات بحلول 2030. وتتضمن الالتزامات أيضا تشجيع الفاعلين في القطاع على الانخراط في نظام الحماية الاجتماعية، كما سيتم التركيز على التكوين لفائدة المهنيين والعمال والطلبة المغاربة والأجانب المهتمين بهذا المجال بغرض إتقان تقنيات الإنتاج والتلقيح والتطوير والتسويق. وسيتم بموجب هذا البرنامج تشجيع وتطوير التنظيمات المهنية من الجيل الجديد من خلال التجميع الفلاحي والجمعيات وتقوية الحوكمة الإدارية والتدابير للفيدرالية البيومهنية، والمساهمة في جمع المعطيات الإحصائية حول السلسلة وتحديث السجل الوطني للفلاحة. ولعلمكم حقق المغرب بحلول سنة 2024 قرابة 20% من أهداف مشروعه لزراعة 5 مليون نخلة، يعني تم زراعة 1,000,000 نخلة إضافية منذ سنة 2020 في المملكة المغربية، وهذه خطوة مهمة في مجال الزراعة بالمملكة. ومن أبرز المشاريع التي يتم العمل عليها الآن في المملكة نجد مشروع الواحات العملاق الذي يعتبر أضخم حقل لإنتاج التمور في العالم بمساحة تفوق 9,000 هكتار، والتي تحتوي على آلاف الأشجار المثمرة والتي بإمكانها إنتاج عشرات الآلاف من الأطنان. وحتى نعلم حجم هذه الواحات سنقارنها ببعض المدن الكبرى، فمثلا مساحة هذا الحقل تعادل ثلثي مساحة مدينة عملاقة مثل العاصمة الرباط التي تبلغ مساحتها 12,000 هكتار. وهذا يعني أن المشروع هو مزرعة عملاقة وشاسعة للنخيل ومساحتها تقارن بمدن الكبرى في المملكة. ومن المقرر لهذه الواحة أن تكون رقم 1 في العالم من حيث المساحة في حال اكتمالها، ومن المرجح أن تبدأ إنتاجها الكامل بعد سنة 2030، لأن شجرة النخيل من الأشجار التي تحتاج إلى عدة سنوات لتصل إلى طاقتها الإنتاجية القصوى. فمثلا تبدأ شجرة النخيل في إنتاج أول محصول ذو قيمة بعد 6 سنوات من زراعتها بمعدل 10 كيلوغرام لكل شجرة، وتصل إلى طاقتها الإنتاجية القصوى بعد بلوغها سن 10 سنوات، حيث من الممكن أن تنتج الشجرة الواحدة ما يعادل 70 إلى 80 كيلوغرام من التمور. لهذا نجد أن تقدم هذا المشروع هو تقدم بطيء للغاية، خاصة في ظل شح المياه وعدم اكتمال أشغال بناء السدود التي من المخطط لها خدمة
هذه الواحات الموجودة في مناطق ذات تساقطات مطرية قليلة. فتخيلوا أن المغرب يبني الآن حوالي 20 سدا لتزويد هذه الواحات بالمياه اللازمة، وبالفعل تم الانتهاء من بعض السدود، ولهذا تم زراعة أكثر من 1,000,000 نخلة في السنوات الفارطة. وبإذن الله بحلول سنة 2030 ستكون الأشغال قد انتهت وتخدم 5 مليون شجرة نخيل، ستساهم أكيد في تشغيل ما لا يقل عن 100,000 مغربي بشكل مباشر وغير مباشر، لأن ثمار النخلة يستخرج منها عدة منتجات، منها عصير البلح أي الدبس، وصناعة الخل، وصناعة الخميرة، وصناعة المربيات بأنواعها، وتدخل التمور أيضا في صناعة أعلاف الحيوانات، بالإضافة إلى تصنيع الكومبوست من مخلفات النخيل، حيث تفرم مخلفات النخيل لكي يستفاد منها في تغذية التربة وعمل بيئة زراعية مناسبة للزراعة، لأنها تحتفظ بالمياه وتساعد على تحسين الأحواض وخصوبة التربة. كما أن الزيوت المستخرجة من النخيل تعتبر الأغلى في العالم والأكثر طلبا، ويستخدم خشبها لصنع الأواني والأثاث والديكورات المنزلية. وتم رصد أكثر من 220 منتج يتم استخراجه من النخلة، ما يساهم في دفع الصناعات التحويلية، الصناعات الحرفية واليدوية، وحتى الكيميائية، حيث تعتمد شركات الأدوية على العديد من المكونات المستخرجة من أشجار النخيل في إنتاج أدويتها، والقائمة طويلة ولا يمكن حصر. كما تساهم أشجار النخيل في الحد من التصحر الذي تعاني منه أغلب البلدان العربية، وتوفر الأرض المحيطة بجذع النخلة مكانا مناسبا لزراعة الفواكه والخضروات، لأن سعف النخيل يحمي المزروعات في أسفل النخلة من أشعة الشمس الحارقة، وجذور النخلة تحتفظ بالمياه ما يجعل الأرض رطبة، وهذا يساهم في جعل المغرب من كبار منتجي الخضروات والغلال في الأعوام القادمة، لأن هذا سيساهم في استصلاح الأراضي الشبه صحراوية التي كانت سابقا غير قابلة للزراعة. وبفضل النخيل سيتم زراعة تلك الأراضي، لأنه تم تهيئتها وتم جعل تلك الأراضي أكثر خصوبة، وتم حمايتها من أشعة الشمس التي في العادة كانت تحرق أي نبتة يتم زراعته. وهذا قد يمكن المغرب من تحقيق الاكتفاء الذاتي الغذائي محليا، وتحقيق سيادته الكاملة وامتلاكه للسلاح الأخضر، حيث يخطط المغرب ليكون المسؤول عن توفير الخضر والغلال لأغلب الأسواق الأفريقية القريبة منه، ما يعزز من نفوذ المملكة في المنطقة. وهذا وفق سياسة ربح ربح التي يسعى المغرب لتحقيقها دائما، فهو يستفيد من الأموال القادمة من التصدير ويساهم في تشغيل أبنائه، والأفارقة يستفيدون من الخضر والغلال المغربية ذات الجودة العالية وبأسعار مناسبة. بالتالي بحلول سنة 2030 سيبلغ إنتاج المغرب 300 ألف طن من التمور، ويمكن أن يبلغ 450 ألف طن مع اكتمال نمو كل الشجيرات المزروعة ووصولها إلى الطاقة الإنتاجية القصوى لها، وهذا ما يمثل نصف ما تنتجه الجزائر اليوم، حيث تمتلك الجزائر 18 مليون نخلة بمختلف أنواعها وتصنيفاتها، ويصل حجم إنتاجها سنويا إلى 900 ألف طن سنويا، بينما مصر أكبر منتج للتمور في العالم تنتج سنويا 1.7 مليون طن. وبالتالي الجهود المغربية لتوسيع حجم إنتاجها هي جهود محمودة، وهي بهذا الحجم الإنتاجي الضخم يمكن أن تكون من بين أكبر 10 منتجي للتمور في العالم في السنوات الخمسة القادمة فقط. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا كنت تشاهدنا لأول مرة ووصلت إلى هذا المستوى، فأدعوك إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيك كل محور جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.